تخيل معايا الشركة ديال هوندا خسرت اكثر من 15 مليار دولار بسبب الطوموبيلات ديال الضو اللي كانت غتخرج. كيفاش هذا ال plan؟ تبع معايا نشرح لك. من بعد ما اعلنوا على انهم غادي يخرجوا ثلاثة ديال الطوموبيلات électriques، هوندا خسرت بزاف ديال الفلوس في البحث والتطوير، ولكن ملي وصلوا للمرحلة ديال الانتاج هوندا جبدت ال calculatrice ولقات باللي هادشي كاع ما مسلكه، وبالعكس غير غادي يزيدوا يغرقوا في الخساره. هادشي اول حاجة بسبب ان السوق باقي ما مستعدش بزاف للطوموبيلات électriques، يعني الطلب ما كاينش بزاف، والاغلبيه ديال الدول ما عندهمش البنية التحتية باش يستقبلوا هاد التكنولوجيا الجديده. هذه اول حاجة. وثاني حاجة هي المنافسه. المنافسة قوية بزاف، خصوصا من طرف الصين اللي كتنتج كيف ما شفنا مؤخرا بواحد الكمية كبيرة والثمن جد منافس اللي المنافسين ديالها بحال هوندا الا داروه غادي يكونوا كيخسروا بزاف. وحتى هوندا جزء كبير من المبيعات ديالها كيكونوا في الشينوا، وكيف ما قلنا هذا السوق هذا ولا عامر بالطوموبيلات اللي فيهم تكنولوجيا هاربه وصعيب تنافس معاهم من ناحية ديال السعر. هوندا براسها اعترفت باللي الشناوه هربوا عليهم في ال software وفي التكنولوجيا اللي كتكون في الطوموبيل، وحتى ال client تما ولا باغي هادشي هذا، ولا standards ديالو طالعين من ناحية ديال التكنولوجيا وال AI اللي كتكون intégrée في الطوموبيل. هادشي اللي خلى هوندا تفكر مزيان قبل ما تخرج اي modèle électrique، حتى تكون متاكدة انها غادي تخرج شي حاجة اللي فيها قيمة مضافة لل client ديالها في الشينوا، لا من ناحية ديال الاعتماديه والتكنولوجيا وحتى السعر. بالاضافة لهادشي كامل، هوندا اضطرت انها دير recall لاكثر من 65 الف طوموبيل حيت اكتشفوا فيها مشاكل في ال software ديالها. بعض المرات كاميرات خصهم يكونوا مشعولين كيطفاو، او لا كتكون غادي حتى كيبان لك ال compteur طافي، ما فيه حتى شي اشاره، ما فيه حتى شي حاجه، وهادشي خطير بزاف. هادشي ما كيأثرش غير على الميزانية حيت هي اللي كتعاود تصلح هذوك المشاكل، بل كيأثر حتى على السمعة ديال الشركه، وهنا كيتراجعوا المبيعات. هوندا مؤخرا كتعيش واحد المشاكل اللي كبيره، وهما براسهم كيعترفوا باللي المنافسة ولات قاصحة خصوصا مع الشينوا. كنظن التاثير ديال les marques الشينوا بدا كيبان على السوق، ومازال غنشوفوا شركات اخرى كتعاني وتقدر تكون اوروبية الا ما سايروش التطور التكنولوجي اللي غادي فيه العالم. ما تنساش دير معاك follow الا كنتي باغي تعرف اكثر على التكنولوجيا وخصوصا الطوموبيلات ديال الضو. تهلا.